كل الجوائز والهايب اللي حواليه وتقييمات النقاد خلتني متحمس اشوفه، وحجزته في المهرجان وفضلته على فيلمين تانيين كنت حابب ان انا اشوفهم، عشان بعد اول تلت ساعة فيه افقد الاحساس بالزمن تماما وانام نوم عميق. ما كانش بيقاطعني فيه غير صديقي نور اللي كان معايا في العرض، وكان بيديني كتف كده كل ما ابتدي اشخر. والادهى والامر هي اني كل ما كنت بفتح عيني ما بين فواصل نومي وشخيري الاقي نفس الست واقفة في نفس المكان وبتحكي. مش ممكن فيلم كان ممكن يتعمل رواية احسن، طالما كل اللي هنستفيده هو ان احنا هنتفرج على واحدة واقفة بتحكي وبس، مخدوعين ان هو فيلم كورت روم دراما والكلام ده. جابوا رجلي بالكلمتين دول والله.